السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد معايا في قناتي. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم تشكيله ديال الصابلي اللي بسيط سهل وكيجي هماوي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Ravie de vous retrouver à nouveau sur ma chaîne. Je vous propose aujourd'hui une farandole de biscuits ou sablés, rapide et facile à faire. Vraiment un délice. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو 250 غرام ديال الزبده حيوانيه بدرجه حراره المطبخ، 250 غرام ديال السكر سنيده، 500 غرام ديال الدقيق الابيض الفرص ممكن اكثر او اقل على حسب نوعيه الدقيق، جوج ساشي د الفاني وجوج بيضات. On aura besoin de 250 g de beurre à température ambiante, 250 g de sucre en poudre, plus ou moins 500 g de farine type 45 ou 55, 2 sachets de sucre vanillé et 2 œufs entiers. ونبداو على بركة الله. انا هنا استعملت لو باتيسيه، ممكن تستعملوا الطراب اليدوي او لا غير يديكم. نوضعوا السكر مع سكر الفاني وكذلك الزبده ونخلطوا كل شيء مزيان حتى تندمج لنا جميع العناصر. عاد غادي نضيفوا البيض ونكملوا في التضراب، عاد نضيفوا الدقيق تدريجيا حتى نحصلوا على واحد العجينه اللي رطبه. Dans la cuve de votre robot, travaillez le beurre avec les sucres, ajoutez les œufs, puis incorporez progressivement la farine jusqu'à l'obtention d'une boule de pâte sablée tendre. نغطيو العجينه ونوضعوها في الثلاجه مده نصف ساعه. Couvrez et laissez reposer une demi-heure au frais. من بعد نصف ساعه غادي نخرجوا العجينه من الثلاجه وغادي نقسموها على 4 مادام غادي نوجدوا 4 ديال الشكل. Après une demi-heure de repos au frais, sortez votre pâte et divisez-la en 4. غادي نستعملوا الربع والباقي غادي نوضعوه في الثلاجه. نطلقوا العجينه على سطح العمل مرشوش بالدقيق، نقطعوا بالمرشم اللي متواجد عندكم في البيت ونوضعوهم في الصينيه اللي غتدخل الفران. ندهنوهم ببيض البيض ونرشوا عليهم رقائق اللوز وندهنوهم من جديد بابيض البيض مع رقائق اللوز وندخلوهم الفرن مسخن مسبقا على 170 درجه من تقريبا 20 الى 25 دقيقه حتى تشوفوا الجناب بداو كيتحمروا. Étalez votre pâte sur un plan de travail fariné, découpez des sablés, placez sur une plaque allant au four, badigeonnez d'un blanc d'œuf, parsemez d'amandes effilées, rebadigeonnez à nouveau et puis enfournez à 170 degrés environ 20-25 minutes. وهنا غادي نشكلوا الشكل الثاني ديال الصابلي بنفس الطريقه. غادي نطلقوا العجينه وغادي نقطعوا بالمرشم وندخلوه للفران من 20 الى 25 دقيقه على 170. فبالنسبه للفران واحد النقطه مهمه البنات، انا هنا الصابلي ديالي ما غليظ ما رقيق لانني ما غاديش نلصق وحده مع وحده. الا كنتو غديروه رقيق باش تلصقوا وحده مع وحده فمن الاحسن ربع ساعه على 170 درجه كافيه. وهذا هو الصابلي ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران، خلينا حتى يرتاح مزيان، عاد غادي ندوزو باش نزينوه. Et voici ce que ça donne après cuisson, donc laissez refroidir complètement avant de passer à l'étape décoration. ندوبو الشوكولات الابيض اولا الشوكولات بالحليب او الاسود ونوضعوه في هاد لي زومبرانت ديال الشوكولات وندخلوه للثلاجه والكونجيلاتور حتى يشد راسو مزيان. Faites fondre votre chocolat au choix, versez-le dans ces empreintes spéciales chocolat et placez-le au frais ou au congélateur pour que ça fige. غادي نحتاجو الشكلاط اللي دايب باش نلصقوا لي زومبرانت، ما غاديش يبان واخا يكون اسود، وحب الملوك اللي معسل ومقطع مربعات صغيره. On aura besoin d'un peu de chocolat fondu pour coller les empreintes et des cerises confites coupées en petits morceaux pour décorer.
وغادي نبداو نمونطيو. غادي ناخدو شويه ديال الشوكولاط اللي دايب نوضعوه على سطح الصابلي ونحيدو اون امبرانت. الا بان لكم هكا شويه ديال الشوكولاط اللي زايد حيدوه، عاد وضعوا لومبرانت على السطح ديال الصابلي على داك الشوكولاط دايب وزينوه بالكراز اولا حب الملوك اللي معسل. فماشي بالضروره حب الملوك، فإلا عندكم غير الفواكه اليابسه اولا شعريات الشوكولات ولا العقيقات ممكن تستعملوهم، كيبقى لكم الاختيار. وغادي نكملو هكذا حتى ننتهيو من الكميه كامله ديال الصابلي. Décorez vos sablés comme vous voyez sur la vidéo. Vous pouvez remplacer les cerises confites par des fruits secs, du vermicelle de chocolat, des perles alimentaires, la pâte à tartiner, de la confiture ou juste du chocolat noir fondu. لهاد الشكل هذا غادي نحتاجو الكركاع اللي غادي ندوزوه في الشوكولات الكحل اللي دايب وغادي نوضعوه في الثلاجه حتى يشد راسو مزيان. ممكن تعوضوا الكركاع بالبيستاش اولا باللوز، كيبقى لكم الاختيار. Enrobez vos noix dans du chocolat noir fondu. Mettez-les sur du papier sulfurisé et placez au frais pour que ça fige un petit peu. Vous pouvez utiliser n'importe quel fruit sec à la place des noix. لهاد الشكل ديال الصابلي غادي نحتاج القليل من الكونفيتور ديال المشماش اللي غادي نطلقها بمعلقه كبيره ديال الماء. غادي نحتاج كذلك بودره ديال الكركاع اللي ممكن تعوضوها ببودره اللوز اولا بكوكو اولا اللي بغيتو. الصابلي ديالي غادي ندوزو في خليط ديال لا كونفيتور مع القليل من الماء. ممكن ديروا جوج الا بغيتو، يعني بحال الميم برينسيپ ديال الحلوه ديال الريش بوند، يعني تلصقوهم بلا كونفيتور وعاد دوزوهم في لا كونفيتور، من بعد دوزوهم في بودره الكركاع ولا اللوز ولا كوكو، كيبقى لكم الاختيار. Pour ce modèle de sablé, on aura besoin d'un peu de confiture d'abricot diluée avec une cuillère à soupe d'eau. On aura besoin également de poudre de noix ou de poudre d'amande ou de la noix de coco râpée. نمرروا الصابلي ديالنا في الكونفيتور ديال المشماش، ولا بغيتو تخليوه حتى يشرب ماشي مشكل، ولكن خصكم ديروه سخون اولا غير هكذا باش نقدروا نثبتوا عليه البودره ديال الكركاع اللي كيف قلت لكم ممكن تعوضوها بكوكو ولا ببودره اللوز. ونكرروا العمليه حتى ننتهيو من الكميه كامله ديال الصابلي. Plongez vos sablés dans la confiture d'abricot, retirez l'excès et puis enrobez-les de poudre de noix que vous pouvez remplacer par la poudre d'amande ou la noix de coco râpée. نوضعوا نقيطه ديال الشوكولاط دايب على الصابلي ونثبتوا عليه الكركاعه اللي خليناها تشد راسها في الثلاجه. Mettez une petite noisette de chocolat fondu sur votre sablé, puis fixez votre noix enrobée de chocolat. ونكرروا العمليه حتى ننتهيو من الكميه ديال الصابلي كامل وكذلك من الكركاع. لهاد الشكل الصابلي غادي ناخدو الشكلاط اللي تبقى لنا نوضعوه في بوش عدوي ولا في شي كورني ونبداو نديرو خطوط عشوائيه على الصابلي كيف مبين في الفيديو. Mettez votre chocolat fondu dans une poche à douille ou dans un cornet et faites des mouvements aléatoires sur votre sablé pour obtenir un zigzag comme vous voyez sur la vidéo. Et décorez avec des perles alimentaires. نزينوا الصابلي بالعقيقات ومن بعد غادي نرشوا عليه الملون الغذائي الفضي. Puis vaporisez votre colorant alimentaire argenté. وهذه هي التشكيله اللي وجدنا اونصومبل. الصراحه كيجي في الحطه هماوي وفي المذاق كيجي رائع. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم ونكون خفيفه على قلوبكم. كنقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو جديد. Voici l'assortiment qu'on a préparé ensemble, visuellement et gustativement vraiment topissime. C'était l'idée du jour, j'espère que ça vous a plu. Je vous dis à très bientôt avec une nouvelle vidéo.